السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. ان شاء الله قبل ما نبدا بغيت نشكر كاع الناس اللي التحقت بالقناة ديالي، وكنتمنى ان شاء الله نكون في حسن الظن ديالكم ويعجبكم الوصفات ديالي. وتحية ليا من فرنسا الى احبائي في الجزائر اللي دخلوا عندي يعني والتعاليق ديالهم الجميله ما شاء الله. كنتمنى ان شاء الله يا رب العالمين ان القناه ديالي تنال الاعجاب ديالكم دائما. وشكرا بزاف على على التعاليق ديالكم وعلى الطيبوبه ديالكم يعني وكنحس بان يعني ما شاء الله مشتركين صادقين. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد البسبوسه، بسبوسه تشيز، وكتجي بحال تشيز كيك. هي بسبوسه تشيز كيك وما عرف كيفاش غنسميوها. نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وننتقلوا للمقادير. بونجور ا توس. aujourd'hui on va faire un gâteau تشيز كيك على سمو. بالنسبه لهاد البسبوسه تشيز البنات غادي نحتاج البسكوي. اي بسكوي عندكم في الدار ممكن ديروه. انا هنا عندي البنات ولي باش نشري البسكوي انا شنو كندير ملي كيبقى ليا الحلوه ديالي في الدار الغريبه اللي كنت درت الغريبات الفقاش، شنو كندير كنطحنهم كنديرهم في دي ساشي ونديرهم في المجمد. كيبقاو عندي دي بسكوي ملي كنبغي ندير دي شوز بحال هكذا كنلقاهم. هذا عندي بسكوي ديال واحد الغريبه فايت ليا درتها معكم بالبراليني غوز، بقات ليا دونك شنو درت طحنتها ودرتها في المجمد. ومني كنخرجها هانتوما يعني هانتوما كيكون عندي بسكوي وبسكوي ديال الدار بلا ما نشري. دونك عندي هنايا البسكوي ديالي ديال الغريبه اللي طحنتها الصراحه. وانتوما البنات ديروا اي بسكوي عندكم في الدار، بسكوي يعني لي بسكوي اللي تشريوهم ماشي مشكل. هاد البسبوسه تشيز دونك عندي تقريبا 250 غرام ديال البسكوي، وغادي ندير ليه 3 ديال معلقه الزبده. المهم حتى كتجمع ليا كيتجمع ليا البسكوي ديالي. غنزيد الزبده لان هاد الغريبه ديال الدار علاش يعني علاش كنطحنهم ونديرهم، لان تبارك الله كيكونوا مقومين، كنكونوا دايرين فيهم يعني حوايج ديال الدار وعارفين شنو دايرين فيهم. وعلاش غادي نخليه حتى كيبقاو حتى كيخسروا ونرميوهم. الصراحه انا عندي ولادي ما كياكلوا ليش بزاف الحلوه ديال العرب. وشنو كندير ملي كتبقى ليا شنو باش ما تبقاش عندي بزاف كنطحنها. هادشي اللي درت لهاد الغريبه هادي، ومطحنه كاع الغريبات اللي كيبقاو ليا الصراحه كيبقاو ليا كنطحنهم. دونك كنجمعوا البسكوي ديالنا بالزبده. دابا عندي المول ديالي البنات، عندي هذا المول هذا اختاريت هذا. غادي نديرو البسكوي ديالنا هنا نحاولوا نبسطوه. Donc comme j'ai dit, vous pouvez mettre n'importe quel biscuit, parce que moi au fait quand je fais des gâteaux des biscuits fait maison, donc quand ça reste je mixe et je mets dans le congèle. غادي نبسط هاد البسكوي ديالي البنات. البسكوي ديالنا كيجي هكذا البنات، دونك بسطناه مزيان. دابا غادي نخليوه على جانب وغادي ندوزو نديرو الطبقه الثانيه اللي هي واحد الكريمه. دونك اون فا باسي بور فيغ اون كريم لا دوزيام كوش. البنات دابا غادي نديرو الكريمه اي الطبقه الثانيه ان شاء الله. غادي تشوفوا البنات غندير واحد الكريمه يعني مكونات كاينه عند اي سيده في الدار بلا ما نمشيو نقلبوا على الفرماج فيلادلفيا. هاد الكريمه وكتجي واحد المذاق ما نقول لكمش. كنحتاج فيها 4 ديال الياغورت ديال لافاني، وكنحتاج فيها 4 ديال الفرماج مربع نيمبورط كيل فرماج يعني فرماج هكذايا. وغادي نحتاج 60 غرام ديال بودره ديال الحليب. Donc pour faire ma crème, j'ai besoin de 4 yaourts à la vanille, 4 fromages comme ça, à vache qui rit, je ne sais pas, et 60 g de lait en poudre.
دونك درت الياغورت ديالي على فاني، كنزيد الحليب وغادي ندير هذوك 4 الفرماجات. هاد الكريمه يعني تقدروا ديروها يعني في كاع لي حلاوي ديالكم، لي تشيز. صراحه غتجربوها غتعجبكم البنات. غادي نطرب كاع هاد المكونات هادو. دابا طربنا لا كريم ديالنا البنات اللي درناها بالياغورت والفرماج والحليب بودره. غادي نكبوها فوق البسكويت ديالنا. بسم الله. Donc je mets ma crème sur mon biscuit. غادي ندخلها للفران البنات، شاعل من الفوق. غادي ندخلها حتى غنشعل غير الفوق البنات، حتى ما غتبقاش تلصق ليا لا كريم في يديا، باش تشد لا كريم ونخرجها. Donc je vais allumer, j'ai allumé mon four juste gris, côté gris. Donc je vais mettre ça au four jusqu'à ce que la crème ne collera pas dans mon doigt. Donc je sais pas, je vais vous dire à peu près combien de temps. بالنسبه للطبقه الثالثه ديال هاد البسبوسه تشيز البنات، دونك غادي نحتاج لواحد، غنعبر بالبو ديال الياغورت اللي استعملت اليوم. دونك غادي نحتاج واحد البو ديال السميد. دونك جي besoin d'un pot de semoule moyenne, un œuf, une cuillère à café de verre chimique، عندي بيضه ومعلقه صغيره ديال بيكين باودر، وغنحتاج نص ديال هاد لو بو ديال السكر. غادي نعبر معكم قدامكم. دونك غادي نحتاج كما قلنا بو كامل ديال السميد، وغادي نحتاج نص كاس ديال السكر. ما كنديرش السكر، ما كاينش السكر بزاف لان غادي ندير السيرو من بعد، وغادي ندير كلشي في مره. بيضه، وغادي نحتاج نص البو ديال الزيت. Donc j'ai besoin d'un œuf, j'ai mis l'œuf et la moitié du pot de yaourt, d'huile. وغادي نحتاج un yaourt vanille، وغندير فيها ياغورت فاني. والبنات غندير واحد قبيصه ديال الملح، une pincée de sel. Donc après je vais fouetter tout ça. البنات نسيت ما قلت لكمش، غندير واحد الخنيشه ديال الفانيليا. واخا درت ليا واحد فاني باش كتعطي نكهه مزيانه. البنات بعد ما خليتها الصراحه واحد 5 ديال الدقائق غير صافي. ملي كتشد راسها يعني هكايا، ملي كتشد راسها ما كتبقاش سايحه. ودابا كنخرجوها باش نديرو الطبقه الثالثه. دونك au fait je l'ai laissé 5 minutes la crème là tout de suite. بسم الله. كنديرو هاد الطبقه ديال السميد. غادي ندخلها الفران البنات حتى كطيب ديال البسبوسه ديالتي. غنشعلو على 180 درجه. ملي غادي تحمر البسبوسه ديالتي غنشعل التحت والفوق، وغادي نخرجها ندوزو نديرو السيرو ديالنا بلي غنسقيو به البسبوسه ديالنا. دونك j'ai chauffé mon four à 180. je vais la mettre jusqu'à ce qu'il est doré. donc je vous dirai le temps. البنات بسبوسه تشيز كيك ديالنا كتجي هكذا ما شاء الله. دونك خليتها تقريبا 50 دقيقه البنات. وعندي هنايا القطر ديالي. دونك عندي كاس د الماء، كاس د السكر صراحه، وخليتهم 4 ساعه. ملي بدا كيغلي خليته 15 دقيقه وطفيت عليه وخليته حتى يبرد. ملي كتخرجوا البسبوسه تشيز كيك ديالكم كتسقيوها ديريكتومون بالسيرو يكون بارد. دونك مون غاتو
il est prêt. Le sirop, donc j'ai mis un verre d'eau, un verre de sucre que j'ai fait bouillir pendant 15 minutes. Et après, on va laisser refroidir le sirop. Et dès qu'on sort le gâteau, donc on va mettre notre sirop là-dessus. هي مازال سخونه نديرو عليها السيرو ديالنا. وغادي نخليوها البنات حتى كتشرب لنا السيرو وغادي تبرد نهائيا. عادي ان شاء الله غادي غنزينها كل واحد كيزين يعني بداكشي اللي بغا هو. غادي نزينها انا بشويه ديال البيستاش ونزينها بشويه ديال جوز الهند الكوك. دونك ان شاء الله نتمنى تكون عجبتكم هاد البسبوسه تشيز كيك. في الحقيقه كتجي رائعه ان شاء الله في هاد الحراره تاكلوها وتوجدوها لمائده العيد ديالكم، علاش لا. في انتظار وصفه قادمه ان شاء الله على قناتي. كنقول لكم الى اللقاء والى وصفه قادمه وبالصحه والراحه. Donc en attendant une autre recette, je vous dis à la prochaine. Donc je vais la décorer après. Il faut la laisser vraiment imbiber le sirop et complètement refroidir avant de la démolir. Et après je vais la décorer avec des pistaches en poudre, de la noix de coco. Donc après chacun peut mettre ce qu'il veut, hein. Donc je vous dis à la prochaine sur ma chaîne et à bientôt.